السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. فيديو جديد. ميزانية. ميزانية 350 جنيه. واحدة من المتابعين حبايبي. والله بارك الله فيكم، يعني ان انتوا بتثقوا فيا وبتبعتوا لي كومنتات حلوة. تمام، بارك الله فيكم. انا ما كنتش متخيلة يعني من الموضوع ده، بس الحمد لله. في واحدة من المتابعين حبايبي طلبت مني ميزانية ب 350 جنيه. بصوا، انا كان عندي خضار في التلاجة. انا قلت لكم قبل كده ان انا كان معايا 130 جنيه. تمام. حبيت اشتري بيهم حاجات، بس بصراحه ما اشتريش بيهم كلهم، فعشان هي طلبت مني الميزانيه ب 350 جنيه، حبيت اعمل لها الميزانيه دي. يعني طلعت شويه حاجات كده من التلاجة وكده عشان اعملها لها ميزانيه عمليه. تمام، لان اصلا يعني الميزانيه وهي مكتوبه على الورق حاجه تانية. بس انا حبيت اسال على الاسعار، اشوفها هي ولا لا، ولا اتغيرت. الطماطم الطماطم انا لسه جايباها امبارح، وسالت عليها المره اللي فاتت. انا كنت جايبه ال2 كيلو ب25 جنيه، كنا سائلين عليها وكلام من ده، وقعدنا نفاصل فيها، يعني خدناها ب25. المره دي ما قدرناش خالص. المره دي ال2 كيلو ب35 جنيه، فاحنا نزلناها ل30 زي ما انتم شايفين. تمام. فانا جبت 2 كيلو ب 30 جنيه طماطم. البتنجان البتنجان عندي الاتنين دول، بس انا سألت عليه برضو. الكيلو ب10. البتنجان الرومي الكيلو ب10، فانت هتجيبي نص كيلو ب5. تمام. هيطلعوا 3 حبات او 4 حبات، مش عارفه بصراحه. الخيار برضو، الخيار ب6، الكيلو ب12. تمام. الباميه زي ما هي ب30، فاشتريت. فتشتري انت بقى نص كيلو باميه. هتعملي على مرتين. تنقي الكبير تعمليه ويكا، وتنقي الصغير تعمليه براني، زي ما وريتكم قبل كده في الفيديو بتاعي. يعني الواحد حابب يتصرف. لو عندك اكل في الفريزر، لو عندك حاجات تحطها في الفريزر زي مثلا لوبيا، فاصوليا، اي حاجه مفرزاها تقدري تطلعيها وتفرزي. مثلا ربع كيلو باميه تفرزيه تحطيه في الفريزر. يعني الاسبوع اللي بعده تستخدميه، تفرزيه بقى لرمضان براحتك. تمام. بس انا حبيت اوريكم ان انا بستعمل ربع كيلو بس، واحنا 4 افراد. تمام. بعدين جبت كيلو ونص بطاطس برضو زي ما هي. الكيلو ب12 ونص، ال2 كيلو ب25، فانت هتجيبي كيلو ونص بس بطاطس. تمام. ب18 جنيه. هيكفيكوا الاسبوع ان شاء الله. يعني انت حاولي على قد ما تقدري ان انت تعملي صينيه بطاطس، تعملي بطاطس مهروسه، تعملي بلاش مقالي، بلاش تقلي بطاطس. تمام. بلاش تحمريها عشان هتاخد معاكي كميه. لكن انت ممكن تسلقي بطاطس، او تعمليها صينيه، او تعمليها طبيخ. يعني تعمليها قطع صغيره وتعمليها جنب الويكه، وتعمليها طبيخ، وجنبيهم كوبايه من الرز جنبها. هتكون حلوه، يعني هتكون كويسه. تمام. يبقى البطاطس والباميه والطماطم والباميه والبطاطس والخيار والبتنجان. عايزه تجيبي نص كيلو فلفل. الفلفل عندنا ب15 ب7 ونص. يعني عايزه توفري حاجه مكان حاجه هاتي. عايزه تجيبي نص كيلو كوسه ب5 جنيه. وتجيبي مثلا، وتجيبي ربع كيلو باميه ب7 ونص برضو هاتي. يعني انتي بقى وشوفي دماغك رايحه فين. انا الولاد عندي ما بيحبوش الكوسه، بيحبوها محشيه بس، فعشان كده لازم اشتري الكيلو كامل. فانا اديني بقول لك اهو، لو عايزه تشتري نص كيلو كوسه طبيخ تطبخيه، جنبيه ربع كيلو باميه ويكا، هيكون حلو. تمام. هتشتري شاي بقى، انا عندي شاي للاسف فتحاه وكده. هتشتري ربع كيلو، هتشتري الباكو الصغير ده، هتشتري باكوين على قد الاسبوع بتاعك. او لو ملكيش استهلاك كتير في الشاي، هاتي باكو واحد ب9 جنيه. الباكو الصغير ده شاي العروسه ب9 جنيه. هاتيلك باكو او 2 على حسب ما تحبي. انا حاسبه الميزانيه ب350 باكوين بس. انت مثلا ممكن تشتري باكو واحد، وتشتري بال9 جنيه التانية مثلا كيس لبن بودرة صغير. تمام. تشتري ايه تاني؟ تشتري كيلو ونص رز. كيلو ونص رز ب30 جنيه. الكيلو ب20. الفلت عند العطار، ما تشتريش من الهايبر او من السوبر ماركت. في الهايبر او السوبر ماركت
في الهايبر او السوبر ماركت هو نزل يعني ب 22 وكده، تمام. بس في اماكن ما نزلش فيها الاسعار زي ما هي. انا جبته تجيبيه من عند العطار ب 30 جنيه كيلو ونص، تمام. هتشتري مكرونه قلم، تعمليها تعمليها مكرونه بالبشاميل من غير لحوم، ومنزله الفيديو عندكم. تشتري نص شعريه او ربع زي ما انت حابه براحتك. تشتري نص اسباجيتي او هلال، يعني اللي تفضليه. هاتي حوالي كيلو مكرونه، اللي هو نص شعريه، نص مكرونه قلم ونص مكرونه صغيره. هاتي نص شعريه، تمام. كده كيلو ونص ب30 جنيه. طيب هتشتري نص كيلو كمان فول ب15 جنيه. بس انا الفول عملته، انا هعمل معاكم فيديو عن الفطار بالميزانيه دي. هعمل لكم الفطار لمده اسبوع بالفطار وعشاء، وجبات للفطار والعشاء. وتشتري كمان، وهعمل كمان منيو للاسبوع بالحاجات دي بس، الحاجات الموجوده دي قدامنا بس، تمام. كمان هتجيبي علبه جبنه اللي هي ب15 جنيه، تمام. مش الكبيره دي، انا جوزي اللي جايبها دي، تمام. هتشتري كيلو دقيق ب20 جنيه. في ناس عندها ب18، في ناس عندها ب20. ويا ريت يا ريت لو عندك دقيق تومين، او تشوفي حد بيجيب تومين الدقيق بتاعه، يعني تاخدي لك كيلو ب10 جنيه. تاخدي لك كيلو، ومع كيلو الدقيق الفينو ده هيظبط معاكي. وهنا هنزل لكم فيديو الوصفات بالدقيق الفينو. مش عارفه انهي فيديو هينزل الاول، بس ان شاء الله هيعجبكم. هتشتري ايه تاني؟ هتشتري فرخه 2 كيلو ونص ب150 جنيه. الكيلو الفراخ، يعني كيلو الفراخ عندنا ب60 جنيه. هتشتري كيلو ونص ب150 جنيه. الفرخه طبعا هتستخدمي صدر الفرخه، تعملي بيها كفته، تعملي بيها ستريبس، تعملي بيها شاورما، تعملي بيها، هترمي معاكي يعني، هتعملي بيها بانيه كداب. يعني شوفي انت عايزه تعملي ايه. هترمي معاكي الوراك طبعا، هتشيلي الوركين لوحدهم والدبوسين لوحدهم، هتطبخي عليهم طبخه. والطبيخ الشوربه بتاعت الفراخ تكتريها، عشان ممكن تعملي بيها بشاميل، وممكن تطبخي الباميه، وتطبخي الكوسه مثلا او الفاصوليا. شوفي عايزه تطبخي ايه طبيخ يعني. ونعمل منيو برضو، هعمل لك منيو بالغدا بالموجودين دول بس، تمام. وهنشوف هنعمل ايه. وفي ستات اشطر ممكن ما تشتريش فرخه ب150، تشتري مثلا، انا سمعت ان في سمك في اماكن ب45 جنيه. ممكن تشتري سمك، ممكن تشتري مثلا ب75 جنيه صدور فراخ، تمام. هتعمليه على مرتين، وتجيبي مثلا نص كيلو كبد وقوانص، او كبد بس بحوالي 40 او 50 جنيه. برضو هتظبط معاكي الميزانيه. يعني حاولي على قد ما تقدري ان انت تفكري تعملي كذا حاجه. الدقيق ده هتجيبيه تعمليه معجنات، تعمليه بالميه، مش ضروري خالص باللبن والكلام من ده، لا، ممكن تعجنيه بالميه وتعملي احلى معجنات. جربي وشوفي، تمام. برضو هعمل شويه معجنات حلوين بالميه، مش باللبن خالص، وان شاء الله هيظبطوا معانا، تمام. يلا بينا نحسبهم كلهم كده بالورقه والقلم ونشوف هنعمل ايه. طيب تعالوا نشوف منيو الاسبوع. بصوا طبعا كل واحده على حسب تفكيرها، يعني على حسب ولادها كمان بيحبوا ايه، تمام. منيو الاسبوع يوم السبت ان شاء الله تعملي مسقعه بالعيش وتقطعي جنبها خيار، تمام. المسقعه طبعا انتوا شفتوها قبل كده، انا عملتها. البتنجان ممكن ما يتقليش، ممكن ما يتقليش، ممكن يتحط كده من غير قلي. ممكن البتنجان يتحط كده من غير ما تحمريه الاول، تمام. وبعدين تدخليها الفرن مع العيش، وتقطعي جنبها خيار، او لو عايزه يعني تشتري مخلل، تمام. هتديكي اكل حلو. يوم الاحد ان شاء الله اعملي شاورما، اعملي كفته، اي حاجه بصدر الفرخه. وفي وصفات كتير بصدر فرخه واحد تقدري تعمليها، ستريبس، شاورما، كفته فراخ، براحتك. وتعملي كوبايه ونص بس رز، خلي بالك، كوبايه ونص بس رز على قدك انت والولاد، والله وهيفيد للغدا.
وعايزه تضيف للعشاء، عايزه تضيفي او يعني يتبقى تاني يوم. بس احنا مش عايزين نخلي حاجه كده ولا كده، ومش عايزين حاجه تترمي. يعني خلي بالكم، بيت المهمل بيخرب قبل بيت الظالم. يعني خلي بالكم، خلي بالكم من موضوع الاهمال ده. كوبايه ونص رز مع ممكن حبه شعريه، عايزه تضيفي حبه شعريه ضيفي، مش عايزه تضيفي بلاش. تمام. يوم الاثنين هتعملي فول بالطماطم وتعملي بتنجان مقلي. بتنجان انت تعملي مسقعه، تحطي بتنجان 2 بتنجان والفول هتقلي بتنجانه معاها. تمام. وممكن كمان بطاطسايه، ممكن كمان بطاطسايه. تمام. انت عشان الموضوع يكفي معاكي قبل ما تنزلي تشتري حاجتك، طلعي حاجه كده لله بسيطه. حتى لو لو نزلت لقيت الاسعار غاليه، هتبص تلاقي البركه والستر ملا الدنيا حواليك، ما تقلقيش يعني. تمام. يوم الثلاث هتاخدي الجزء الثاني من الفرخه برضو بتاع صدر الفرخه، تقدري تعملي بيه طاجن مكرونه بتاع المحلات، بس مش كله، مش صدر الفرخه كله تعملي بيه ممكن تقسمي بيه نص. يعني ممكن تقسميه نصين كده وتعمليه. تمام. تعملي طاجن كبير كده او صينيه كبيره وتعمليها. ممكن تعملي مكرونه بالبشاميل من غير لحمه، زي ما قلت لكم قبل كده، وتعملي جنبها مثلا شاورما او ستريبس او بانيه، اللي انت عايزاه برضو تقدري تعمليه. يوم الاربع اعملي بطاطس مهروسه، واعملي لو عندك شويه كشر عدس اصفر، ممكن تعملي كشر اسكندراني، ممكن تعملي شويه فول بالطماطم، ولا فول بالطحينه، ولا فول كده يعني كمان جنب البطاطس المهروسه. يوم الخميس هتاخدي الوركين بتاع الفرخه وتقسميهم، وتشيلي الدبابيس لوحدها والوراك لوحدها، وتعملي بقى حله شوربه محترمه عليهم، وتعملي بقى باميه ويكا، باميه براني، ربع وربع، او احنا 4 افراد وانا بعمل ربع وبيكفي الحمد لله. انتوا بقى ما شاء الله يا جماعه اكيله، لا خلاص كتري. واعملي جنبها رز، كوبايتين رز مثلا عشان يفيد معاك لتاني يوم. اعملي جنبها صينيه بطاطس، وتشيلي كمان الاجنحه والقوانص تشيليهم الاسبوع اللي بعده. حاولي على قد ما تقدري ان انت تعملي يوم الخميس اكلتين، اللي هو يكفي يومين، الاكل يكفي يومين معاكي. تمام. الفطار بقى هتعملي قرص بالميه مش باللبن، يعني زي العيش كده. تمام. وتحطيه في الفريزر، بس مش هتضيفي غير نص كوبايه سكر ونص كوبايه سمنه. تعملي كريب المحلات وترش عليه سكر من غير شوكولاته ولا حاجه، ترش عليه سكر بودره، هيديك طعم حلو. تعملي فول، طبعا الفول لازم. عايزه اقول لك نص كيلو الفول بيعمل معاكي كميه محترمه. تمام. بطاطس محمره مثلا، واحده بطاطس محمره وتعمليها سندوتشات للولاد مع طماطميتين كده، بيبقوا حلو في الفطار. سندوتشات مثلا جبنه بيضه مع طماطم برضو بتديكي كميه حلوه. لما تعملي سندوتشات برضو للولاد احسن من ان انت تحطي الطبق كده حي. تمام. لا، حاولي تخليها سندوتشات. الطلبات بتاعتنا تعال نشوف الحسبه بتاعتها قد ايه. بصوا بقى، هتجيبي الفرخه ب150 زي ما قلت لك قبل كده. عايزه تغيري الفرخه غيريها، مش عايزه تغيريها هاتي. عايزه تجيبي صدور مثلا وتجيبي حاجات تانية جنبيها هاتيها. بس احنا عندنا الفرخه بتتباع كده كده كامله. تمام. مش بتقطعيها. تتقطع في حاله واحده بس، لو تشتري من الهايبر او من السوبر ماركت، في حاله لو كانوا عاملين عروض يعني. تمام. ايه تاني؟ تشتري طماطم ب30، بطاطس ب18، خيار ب6، بامية ب15، بتنجان ب5، كلهم على بعض ب64 جنيه، ب74 جنيه. وانا ضفت عليهم 7.5 فلفل، عشان خاطر الفلوس 350 كانت اقل يعني، فضفت 7.5 فلفل. تمام. كمان هتجيبي كيلو ونص رز ب30، ودقيق ب20، وشاي ب18، وشعرية ب10، ومكرونة قلم ب10، وفول هتشتري ب10 او ب15 على حسب المكان يعني. لو هيرضى يديكي ب10 خدي ب10. علبة جبنة ب15. كلهم على بعضيهم بكام؟ ب350 جنيه. احسبي الحسبة، وان شاء الله تلاقي الاسعار هي المشكلة بس ان انتي لما بتنزلي مكان وتلاقي الاسعار بتلاقيها مختلفة عن اي مكان تاني. يعني لو هتشتري من الهايبر هتلاقيه مختلف عن السوق.
الاسواق الشعبي يا جماعه، انزلوا الاسواق الشعبيه، بلاش الهايبرات الكبيره، غير لو كانت عامله عروض وعروض تستاهل كمان. لان هم ممكن يقولوا لك علبه الجبنه ب 58 مثلا، وهي اصلا بره في الثلاجه بتتباع ب 58. تمام. فانت حاولي على قد ما تقدري ان انت تدوري على الاماكن اللي فيها يا اما عروض بس مش عروض جامده، يعني اللي هو مثلا علبه سمنه صغيره، اللي هو عاملين عرض مثلا على كيلو الرز، كلام من ده. تمام. ما لا والله العروض مش مناسباكي، يبقى تنزلي عند العطار تجيبي كل حاجتك، كل اللي انت عايزاه، وبعدين هتنزلي الاسواق الشعبيه، تنزلي برضو تشتري اللي انت عايزاه. واشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.